السلام عليكم يا احلى متتبعين، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ ومرحبا بكم في فيديو جديد، وتحياتي لكم كبيرة كبيرة فيما كنتو. اليوم ان شاء الله غادي نعملوا اول مرة واحد ال commande ديال الملاوي وديال الرغايف، يعني شوية ديال الرغايف، نص ديال الرغايف واختار من النص ديال الملاوي. المهم هاد ال commande هادي واحد الناس عندهم واحد المناسبة، بغيت نشارك معكم هاد الفيديو هذا، وكنتمنى يعجبكم، كنتمنى التشجيع ديالكم وال partage ديالكم والتعليق ديالكم الغزالين اللي كيشجعونا ويفرحونا. خلينا نزيدو قدام، عافاكم ما تنساونيش واحد ال like، الله يجازيكم بخير، الله يسهل عليكم يا ربي، امين، كل حاجة في قلبكم. كما كتشوفوا هنايا العجينة، صراحة ما شاركتش معكم من الاول لان العجينة معروفة. بالنسبة للقياس اللي عملت كيلو ونص ديال الطحين، نص كيلو ديال الفينو، مع شوية ديال الملحة. العجينة يعني نقول لكم العجينة الملحة وشوية واحد المعلقة هكا ديال السكر، غير شوية ماشي بزاف باش ما يجيوش عاوتاني حلوين، وهكا والماء بارد صافي. هادشي باش كنعجن العجينة ديال المسمن ديالنا دائما، سواء ليلي سواء الناس، المهم بحال بحال. هنايا كما كتشوفوا يعني عجنتو قطعتو خليته يرتاح، وكنعمل هاد الطريقة اللي شاركتها معكم يعني مرة ومرة ومرة، يعني شحال من مرة شاركت معكم هاد الطريقة هذه. هاد الطريقة سهلة سهلة بزاف، ما كتاخذش الوقت، وما يعني دغيا، واخا تكون عندكم يعني شحال ما كان عندكم هكا ديال الملاوي في البلاصة كيوجدوا، يعني ما تحيروش تعطلوا او تاخذ الوقت، تطلق دغيا كنطلقوا. المهم هنايا عندي الزبدة وعندي الزيت، يعني بالنسبة للزبده عندي قول هكا 4 كيلو ديال الزبدة، 4 كيلو، من 4 كيلو الزبدة مع الزيت. بغيتو كديروا نص كيلو الزيت ديال الزبدة، كديروا نص كيلو الزبدة مع الزيت عاوتاني. المهم كنطلقوهم هكا، يعني الطريقة راه معروفة ومفهومه. المهم انا بغيت نشارك معكم هذا الفيديو هذا، كنتمنى تقبلوا عليه بحال اللي قلت لكم، والتشجيعات ديالكم اللي خطيكم يا ربي امين، الله يحفظكم. هانتوما يعني كنطلقوا المسمنه ديالي عادي كنطلقها. هانتوما بديت بالملاوي هما الاولى، وعاد باش نعاد ندير الرغايف ان شاء الله يا ربي. بالنسبة للرغايف راه ما صورتش معكم، يعني الطلق ديالهم راه معروفين. هانتوما يعني كنحاول يعني نورق العجينة ديالي مزيان مزيان باش هكا الملاوي كتشوفوها نتوما غادي تشوفوهم، يعني شفتوهم في الاول ديال الفيديو في التصاور، راه مع شاكرين راسهم كيبانوا، غير راه شاكرين راسهم صراحة. جا واحد الملاوي اللي هما غزالين، نتوما غتشوفوهم عاوتاني من الداخل. يعني الواحد كيفتحوا الشهية صراحة، يعني كيجيو غزالين وكيجيو هشاش، يعني ما كيجيوش مدقسين هكا ولا يعني. الملوي ديالنا ملي كناكلوه كيجي فتي، ما كيجيش هكا مدقس ولا معلك. المهم كنطلق الطلقة هذه الاولى وكنطويها، نتوما كتشوفوا الطريقة، وكنخليهم يرتاحوا، كنخليهم هكا يعني لا طول يرتاحوا. من بعد عاوتاني عاد باش كنرجع ليهم نعاودهم. المهم هنايا راه كنحتاجو المسافة ملي كيكون عندنا هنايا يعني العجينة زايدة ولا هذا، خصكم المسافة يعني هكا شي طبله كبيرة ولا شي، المهم تكون هكا الكوزينة يعني الدورة ديالها كبيرة. انا واخا عندي بالنسبة لطبله الكوزينة راه تبارك الله يعني دايرة كبيرة، ولكن هكا منين كنوضو نعملو الشغل سبحان الله حتى حاجة ما كتبقى كافيانه. هانتوما بالنسبة للمتتبعات ديالي الغزالين يعني الفنين الواعرين اللي كانوا كيقولوا لي رجع البوطان للجهة المجوره والشبكة ديال القشوع، انا صراحة ديرتهم غير باقا ما صورتش معاكم يعني الفيديو. ان شاء الله يا ربي غادي نعمل لكم نوريكم يعني البوطه كما كنتو قلتوا لي، يعني عجل الوقت ودرتها البوطه، رجعتها للوسط نتوما كتشوفوها هنايا. المهم هنايا كنطلق وكنعمل الزيت والزبده وكنرش السميده هانتوما، وكنطوي الطيه عادي ساهل، يعني طريقه سهلة ديال الملوي. انا قلت لكم يعني شاركتها معكم شحال من مرة. هنايا سمحوا لي راه جيت عاطيه بالظهر الكاميرا، هانتوما يعني مرة مرة كندرق عليكم هنايا. نتوما عارفين ان كل واحد بوحديتو كيصور بوحديتو، راه ما كتردوش هكا، ما كتردوش البال. صافي كنعمل عاوتاني نفس الطريقة، كنمشي هكا بنفس الطريقة ديال الملاوي ديالي. بحال اللي قلت لكم، يعني الطريقة سهلة بزاف، واخا يكون عندكم يعني شحال ما كان عندكم ديال العجينة ولا ديال المسمن، يعني دغيا دغيا. انا صراحة شحال هادي يعني كنت الطريقة هادي ما كنتش كنديرها، كنت كنعكز على الملوي، كنعكز الملوي لان كياخذ الوقت. الحق دابا ما كنعكزش عليه، كنفضل نعمل الملوي وما نعملش هكا شي حاجة اخرى هكا. المهم لا كيجيني ساهل، كيجيني ساهل دابا. ونسيت يعني ما قلت لكمش السميده راه عندي معاها، عملت معاها جوج خمارات حمرين، يعني نص كيلو السميده عملت معاه جوج خمارات ديال 8 غرام، يعني 16 غرام اللي عملت ديال الخماره مع نص كيلو السميده. هانتوما الزبدة عاوتاني كنرش عاوتاني، يعني الرغايف او الملاوي، يعني بحال اللي كنعملو من راسي، واخا نعملوهم من الناس ولكن بحال اللي عملوهم من راسي، يعني واحد الحاجة اللي هي بحال اللي عملتيهم بيدك. هانتوما كنرش هكا يعني الزيت، كنعمل غير شي خفيفة نيت، كيجيو ناشفين وما كيديوناش عاوتاني الزيت بزاف. نتوما كنجبدو هكا الجنيبات، ما نخليوش هكا الجناب يعني غلاضين ولا، يعني ضروري نجبدوه هكا ونطلقوه مزيان مزيان باش يجينا الملوي ديالنا مزيان، يعني اللي ذاقو عاولي يسول عليه مرة اخرى. كنرش السميده عاود، صافي، وكنطوي عاوتاني. ايوا صافي غادي نكمل بنفس الطريقة الطوي ديال الملاوي ديالي. صافي هنايا من بعد ما طويت هكا الملاويات ديالي كاملين، دابا غادي نبدا نلويهم. هانتوما يعني عاوتاني كنرش شوية الزبدة وشوية الزيت شوية ديال السميده وكنلوي، يعني دغيا دغيا. هانتوما يعني نرتاحوا، ما كنساليو يعني الاولى كتكون، ما كنساليو الاخرى كتكون الاولى ارتاحت. هانتوما كنرش عاوتاني بحال قلت لكم الزبدة والزيت والسميده، كنلوي يعني ما نزيروهمش، نخليهم نلويهم على راحتهم، ما نحاولوش نزيروهم ولا، كنخليهم على الراحة ديالهم. هانتوما طريقه بحال اللي قلت لكم ساهله بزاف. هانتوما صافي كنخليها هكا حتى كترتاح، حتى باش كنجمعها كنتكي عليها. ايوا صافي غادي نكمل بهذه الطريقة هذه. هانتوما صافي هنا من بعد ما كملت الملويات ديالي، هانتوما كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله. هانتوما يعني كيرتاحوا عاد كنجلسهم بحال هكا باش كنتكي عليهم كيرتاحوا، يعني كنضغط عليهم كيتطلقوا بسهولة. دابا نخليهم يرتاحوا، الملوي غنخليه يرتاح، وغادي سبقته يعني في الطليق لويتو يرتاح. ولا بعد ما عاوتاني عملت الرغيفات. هانتوما هنا عندي المقله كيسخن، دابا غنسبق الرغيف هما الاولى في الطياب، وعاد باش نطيب الملوي، لان كل ما خلينا الملوي ديالنا يرتاح كل ما كيجي فتي وكيطلق لنا هكا بسرعة. ملي كنمشيو نقرصوه ما كنبقاوش نقرصوه ندقوا عليه بزاف باش ما يجيش مدقاس، يعني كل ما خليناه يرتاح كل ما كيجي فتي وكيتنفخ وكيجي غزال. هانتوما هنايا الرغيفه ديالها تبارك الله كبارين. هانتوما بحال قلت لكم غنسبق الرغيف هما الاولى، لان الرغيف دغيا دغيا كيرتاحوا، وعاد باش نكمل الطياب ديال الملاوي ديالي. هنايا بحال قلت لكم الرغيفات راهم كبارين تبارك الله ما شاء الله. هانتوما كندهنوا شوية بالزيت من الفوق وكنقلبوا، يلا كتشد فراسها كنقلبوها. هانتوما يلاه كتشد في راسها شوية هكا. نتوما كنبقاو ندورو هكا المسمنه ديالنا. يعني انا حاولت نخلي لكم هنايا يعني ما قطعتش باش نوريكم يعني المرحلة المراحل كاملين في هاد المسمنه هادي. هانتوما واللي وصلنا هاد اللقطة هادي، كنتمنى من كل قلبي التشجيع ديالكم. قلت لكم وعاودت لكم يعني الواحد هكا يعمل شي حاجة اللي يستافد منها، احسن ما نشجعوا شي حاجة اللي خاوية ما منها والو. يعني هاد الفيديوهات بحال هكا الواحد كيضرب ليهم تماره بالمعقول، ماشي بحال اللي كيحط التليفون حداه ولا الكاميرا وكيبقى كيبقى يهضر وكيجبر المشاهدة. تبارك الله الفيديو ما خسر عليه حتى لعبه وما ضرب عليه تماره مرة، وهو كيطلع له تبارك الله ما شاء الله صاروخي. ايوا واللي كيضرب تماره بحال هكا ومحتوى بحال هكا راه معروف وما كيطلعش صراحة الله. يعني شي حاجة اللي كتبقى في الخاطر. كنمشيو كنجبروا يعني التشجيعات فقط الناس اللي كيهضروا عليه في الخاويه صراحة. يعني ما تجبر ملي كتشوف كتجبر الفيديو كامل غير الخاوي، ما فيهش شي حاجة اللي تستافد منها، ولا بالعكس كتستافد شي حاجة اللي ما مناش. هانتوما بالنسبة للرغايف ما نحمروهمش مزيان، لان يعني الناس اللي يحتاجوهم ولا هذا غادي يزيدوا يسخنوا بطبيعة الحال. هانتوما كنرش شوية ديال الزيت وكنزل عاوتاني الرغيفه ديالي. كما شفتوهم يعني كيجيو غزلا يعني فتيين بزاف. ما قلت لكم يعني اللي ذاقوا معايا يولي يسول عليهم مرة اخرى ان شاء الله. يعني غير كتشد في راسها هادي راه تحطلت عليها انا غير كتشد في راسها المسمنه ديالنا كنعاودو نقلبوها. جبت وحده اخرى عاوتاني اللي عندق عليها اللي بعد ما طاب الاخرى. شفتوا تبارك الله اش كاين تنفخ. شوفوا المسمنه في وسط المقله كيفاش كتنفخ تبارك الله، كتفسخ من الداخل. هانتوما صافي وكندق على الاخرى لبعد ما طيب لي الاخرى. ايوا صافي غادي نكمل بالطياب ديال الرغيفات ديالي. هانتوما غادي نوريكم، كنحاول نقرب لكم لهنايا. هانتوما شوفوا تبارك الله شحال تنفخ. كنحركوها باش تحمر لنا من الجوانب كاملين. انا قلت لكم يعني ما نحمرش ديك التحمير هكا باش يعني ملي يعاودوا يسخنوا ولا هذا راه كيتحمروا. شوفوا تبارك الله شفتوا شحال كيجيو مورقين. هانتوما تبارك الله ما شاء الله. هانتوما شفتوا مسمنه كيفاش عامله، تشهاو عي تاكلوها. ايوا صافي غادي نكمل الطياب ديال الرغايف كاملين ونولي نطيبوا الملوي عاوتاني. صافي من بعد ما كملت يعني الرغيفات اللي عندي كاملين، هنا راه درت يعني الرغايف. انا قلت لكم الكمية ديال الملاوي اكثر من الرغايف. كملت الرغيفات ديالي ودابا كندوق. شفتوا الملوي كيف كيندق عليه بسهولة، يعني غير كنحطو يدنا عليه كيتطلق. يعني الا خليناه يرتاح راه مزيان. شوفوا تبارك الله راه بديت كنطيب هنايا. هانتوما ها الرغيف ديالي ها الملاوي كنت بديت كنطيب. هانتوما شوفوا تبارك الله ما شاء الله. بالنسبة للملوي راه حمرته، راه تحتاج نفس النهار. شوفوا تبارك الله. هانتوما شنقول لكم، جا كيدو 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 في الفم. هانتوما ما شاء الله. وانتم عطيوني الراي ديالكم في الكومنتيرات وقولوا لي كي جاكم الملوي. وخليو لينا قلت لكم شي تعليق مزيون ومحفز بحالكم. راه ماشي كتقدر تماره تماره تماره، في الاخر ما كتجبرش هكا شي تعليق يفرحك ولا شي تعليق قليل صراحة. ايوا كنتمناو الخير لنا ولجميع المسلمين يا ربي، امين. والله يوفقنا ويوفقكم يا ربي للخير. انتم يعني ملي كنبداو نطيبو كنحاولوا نبركو هكا على الجناب ديال الملويه ديالنا. انا راه تلهيت كنوريكم، ومني رجعت جبرتها تحمرات. هانتوما باش تعرفوا يعني تماره اللي كنضربو. هانتوما كنبقى نقلب فيها هكا كتحمر لي الملويه ديالي، كنقلبو ونشقلبو وندوروها، المهم نقابلوها. بقى بحالي انا مشيت كنوريكم الملوي كيف داخل كيف شنو من داخل، جبرتها بدات كتحمر. نعمل شوية الزيت وكندور فيها هكا وندكي عليها باش تحمر يعني من الجوانب وكلشي. شوفوا الملويه ديالي كيفاش جات، هانتوما كيفاش محمرة، هانتوما كيتنفخ تبارك الله، كيطلع وكيتفسخ من الداخل كيولي مورق. هانتوما ما نقول لكمش ملي كيتكال سخون، نتوما عارفين هكا كياكلوه سخون مع كوز اتاي ولا كوز القهوة، ودهنو يا لاله بالعسل ولا الفرماج. الزبدة خلاص راه فيه. ايوا ما نقول لكمش. هانتوما انا راه كنبغي نوريكم ولكن راه سخون سخون. ايوا صافي غادي نكمل ونعاودو نتلاقاو. شوفوا تبارك الله ما شاء الله شحال عملت. هانتوما الخير سيدي ربي، هانتوما تبارك الله ما شاء الله، وبصحه مواليه ياكلوا بالصحة والراحة. وشكرا لكم بزاف نتوما اللي خطيكم، والله يحفظكم ويجيكم يا ربي امين. هانتوما تبارك الله ما شاء الله. المهم دابا غادي نجمع هادشي هذا باش يديوه مواليه ان شاء الله، بحال اللي قلت لكم بصحتهم وبراحتكم، بصحتهم وراحتهم. سمعوني، بصحتهم وراحتهم وصحتكم تنتوما، وخليتكم على خير والسلام عليكم الى فيديو الماجي ان شاء الله بحول الله.